جنوب المنخلي، بين المنخلي وتمانية. جنوب المنخلي 5 كيلو. مطر هذا اليوم. تاريخ 28/1، منطقة نجران، جنوب المنخلي. الآن الحياة هذا بين المنخلي وتمانية. تعودنا على الجزائر. تاريخ 28/1. جنوب المنخلي. تصويري أنا شخصيا، محمد علي دغش البيضاء. الطواف يوافيكم بكل أخبار الحياة أول بأول إن شاء الله. جنوب المنخلي، بين المنخلي وتمانية. جنوب المنخلي 5 كيلو.